ودي كتكوتة ماشية تتدلع عادي. بسم الله ما شاء الله. بص بقى يا غوي، انا هفرجك 3 حتت ديوك الوقت. هفرجك 3 ديوك الوقت. ديت بربرة. ديت بربرة يا ما شاء الله، بتبيض حاليا. وفي نوتين، دول نوتي اهو. متع نظرك يا غاوي، المملكة منبع الدجاج ما شاء الله اهو. حاجة جامدة، حاجة جامدة. الصلاة على النبي. هننزل ده وهنتفرج برضك على التاني، وهننزل التاني وهطلع لكم الحتة التالتة وبرضك هنتفرج عليها. نغدة تقيل، حاجة جميلة، مستوى حلو، نوتي شغالة، ديوك شغالة. المواصفات ما اناش عايز اتكلم عليها كتير، انتوا قعدتوا عارفين كل حاجة، ما عادش حد تعرف حاجة. انا ما سبتش حد في الغاية ده الا لما عرفت كل حاجة. عرفت اسرار الغاية كلها، وعرفت مواصفات الديوك كلها، وعرفت مواصفات الدنيا رايحة فين وجاية منين اهو. ما شاء الله. اصحى يا غاوي، المملكة منبع الدجاج، الله يبارك لك في حلالك. رجلين شوم، ارتفاع، علو، كل حاجة. عظم محمل، عظم محمل يعني ايه؟ يعني منقاره محمل، منقاره تخين وصغير. دول منقار، ودي الشغل انا بقول على عظم اهو. عشان الديك دي برضك ما يطولش معايا جامد عن كده، لا يلا ننزل ده ونطلع حتة تانية كده من اللي بتخرم الدماغ برضه. ورجعت لكم مرة تانية يا جماعة، ومعاها بالصلاة على النبي برضه بدري اهو ما شاء الله. يعني ديك سنة ونص كده يا جماعة، ما عادش بدري ولا حاجة بقى، ديك سنة ونص بس. حاجة جميلة، حاجة جميلة قوي يعني ما شاء الله. اهو ما شاء الله يا جماعة، ربنا يطرح البركة، الصلاة على النبي اهو. ديك دي برضه يا جماعة جامد، عظم ابيض شامع، برجلين محملة، في لغدة تقيل، فرخ يمكن ما هوش باين اهو. في لغد حلو، في عظم جميل، في تركيبة، وفي لفة دماغ جميلة. فرخ شايف نفسه اهو، فرخ متستف ومتهيئ، الله يبارك لك اهو. لا حاجة جميلة، حاجة جميلة. وبعدين بقى في بربرة عظم بقى، نفسي افرجها لك بقى، في حتة عظم بقى ايه هفرجها لك. ننزل كده مع بعض سوا كده، نجيب الحتة دي. تعال يا امور اهي. بص بقى الحتة دي بسكوتة، بسكوتة من ممنوعات اهي ان شاء الله. الصلاة على النبي اتفرج. في منكم اللي فاهم المواصفات وفاهم انا بفرجه او بوريه، وفي اللي ما هوش واخد باله برضه من التراكيب ومن المواصفات. طبعا هعرفك كل حاجة، في عندك فيديوهات كتير مواصفات الدجاج الحجازي او الفارسي. لا مستواهم حاجة جامدة يعني ما شاء الله. البربرة ده على السولة بقى، الديك ده ديله بايظ، ديله منسول، دي لو ديله طالع هتلاقي قد كده مرة كمان، هتلاقي قد كده مرة كمان حجم الديك، هتلاقي حجمه جامد عن كده كمان مرة كمان. البربرة يلا مفيش عظم خالص ودي كتكوتة ماشية تتدلع عادي ان شاء الله.
عايزك تبقى متكيف بس يا غو، والله انا عايزك وانت قاعد تتفرج كده تبقى متكيف بس كده. وجنبك كوبايه الشاي كده، اهم حاجه تكون متكيف بس وانت بتتفرج. شايفك. اهو ننزل ده ونطلع بالتاني. اصحى بقى لابو العرب. ديك ده يا جماعه اسمه ابو العرب وصاحبه مسميه كده. اه ابو العرب بس يلفلنا وشه، بس يلفلنا وشه بس، هو شايف الديك التحتاني اهو. بس كفايه عليا كده. الصلاة على النبي. راجع بقى انت، والكتكوتة دي من نفس الدم برضه، والكتاكيت دي من نفس الدم، الكتاكيت دي من نفس الدم برضه. طبعا هو ماشي يعدي عليهم واحد واحد، بيلف عليهم فرخ فرخ وديك ديك كده، بيقول لهم يعني انا موجود اهو، انا موجود. بربرة العظم ان شاء الله. السلام عليكم. شايف كل حاجة؟ اظن انت كده غاوي وفرجك كل حاجة. شفت بقى الشقاوة بتاعت البرابر بقى؟ دي غلط، دي غلط. الشقاوة بتاعت النوكي دي غلط. عايزك كده واحنا بنتفرج كده بقى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وما تنساش تدعمني بلايك كده، وانا تحت امرك في اي حاجة اكتب لي في التعليقات تحت، او خش على صفحتي الشخصية المملكة اسلام احمد. واللي في صفحة يا جماعة على الفيسبوك اسلام مملكة الطيور، برضو الشغل بينزل عليها، في شغل بينزل عليها وحاجات جميلة ومستويات حلوة، حاجات جميلة وحاجات مواصفاتها حلوة وتراكيب كويسة. الله يبارك للجماعة يا رب. اي حاجة، اي استفسار يا جماعة انا تحت امركم، اي استفسار اي حاجة انا برد على الناس كلها، وانا تحت امر الناس كلها. ما شاء الله. اظن انتوا واخدين بالكم من كل حاجة، مش عايز اقعد اراجع حاجات كتير، كل حاجة باينة وكل حاجة واضحة.